أنا طالب في مدرسة دينية أتعلم علوم القرآن والسنة وما إلى ذلك. اسمي محمد العظمي. أخي الكريم، أريد أن أقول لك شيئا إلا تشعر بالسوء. ثم بدل أما يقوله لك نفسك ولا تتردد. ما هذه الرابطة التي علقتها في عنقك؟ وما هذه الأصول التي ارتديتها؟ في أي عالم تعيش؟ ألا تعلم أحوال الدنيا وأمورها شيئا؟ استمع، هذه الرابطة التي علقتها في عنقي، وهذه القلنسوة الفاخرة التي ارتديتها فوق رأسي جزء من ست مدرستنا. لا يسمح الدخول في الفصول الدراسية بدونهما لطالب أيا كان. وأما إزارك الذي أراه قد أسبلته فهل هو أيضا في مدرستك؟ ولا تعلم أن إسبال الإزار من شأن الوزراء. لا ترى رجلا أليما ومثقفا إلا وقد أسبل إزاره. لا حول ولا قوة إلا بالله. أما سمعت قول نبينا الأكرم وشفيعنا المعظم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم: ما أسفل من الكعبين من الإزار في النار. وقال في مقام آخر: من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة. ألا ترى أن النبي صلى الله عليه وسلم قد جعل إسبال الإزار للمتكبرين، ومع ذلك تقول إن إسبال الإزار من شأن العظماء؟ بل صحيح أن تقول إن إسبال الإزار من شأن المتكبرين الذين لا يحبهم الله. عفوا سامحني يا أخي، شكرا لك على أنك فتحت عيني، ولكني أرى الناس العامة والخاصة الذين تعلموا في المدارس العصرية ويعلمون فيها يسبلون إزارهم. إن عادتهم هذه تخالف الكتاب والسنة وتخالف حياة النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه وعلماء هذه الأمة وفقهائها بأنهم كانوا لا يسبلون إزارهم. صحيح يا أخي، ولكني أنا مدهش جدا. وكيف وقعت على علم هذه الأمور؟ وكيف تعلمت أحكام الكتاب والسنة؟ يا أخي، إن كل ما قلته ومن ذلك مدرستنا وعطائها علمتنا أساتذة مدرستنا. نفس مدرستي؟ وأين تقع؟ أخبرني شيئا عن ذاتها. مدرستنا المدرسة الدينية في شارع العلوم وكتاب الشيخ على الجامعة. وأما إجزاؤها فإنها تهدف إلى تعريف الكتاب والسنة ولتسليك أبناء الأمة وتسليك النشء الجديد بزينة الأعمال الحسنة. إنها تربي الجيل الجديد في ضوء كتاب الله وسنة رسوله، لا كما يقتضيها الرسول ولا كما يرضى به المتكبرون. يا أخي، أريد استفادة المدرسة وألحقني بها من فضلك. في شهر شوال القادم سأرسلك إن شاء الله إرشادا كاملا. شكرا من أعماق القلب يا أخي. السلام عليكم ورحمة الله.